سلام، كي راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. والفيديو تاع اليوم تلقاكم كاع بصحة جيدة. وقبل ما نبدا la vidéo تاع اليوم، بغيت نرحب بمشتركات اللي دخلوا جدد، نقول لكم مرحبا بكم في القناة. ان شاء الله تعجبكم القناة وتكون متنوعة. ومشتركاتي القدم نقول لكم كيما العادة نبغيكم نبغيكم بالبزاف. اليوم حبيباتي فيديو متنوع كيما تبغوا، كيما يبغي خاطركم. فيه واحد الوصفة تاع الخبز بزاف بزاف شابه. شوفوا، بلا تعب بلا والو، اي مبتدئة وحده تكون تفرجي كيما راني، ما نقصت لكم حتى مقطع منها. تفرجي ان شاء الله يخرج لك، وما تنسينيش بدعواتك. شوفوا، انا ملي كنت صغيرة spécialité خبز. شوفوا الخبز تاعي، قال لك حوحو يشكر روحو، الخبز تاعي ما كانش اللي ما يعجبهش. Bon، هنايا حبيباتي انا درت كيلو تاع الفرينه، ما بغيتش نكثر. انا d'habitude ندير غير كيلو فرينه، يدير لي ثلاثة تاع الخبزات كبار. نتوما شوفوا كل وحده ودير على حساب الافراد العائلة تاعها. درت كيلو فرينه وزوج مغارف كبار تاع الخماره puisque راه البرد، ودرت مغرفه كبيرة تاع السكر. درت كيما هكا غير حفره وخليت هذيك الخماره تخمر لي، parce que des fois هكا تجي تكون تخلطيها على خطره، كاين des fois خمارة تكون باردة ما تخمرلكش. Alors هاد الفكرة بزاف مليحة. تبغي ديري الخمير تاعك في غرفة يخمر وحده، تبغي ديري الطريقة تاعي. ودرت الملح، bien sûr درت الملح، ونديرو الماء. هو السر تاع هاد الخبز جريها، ما تنشفيهاش. هنا راكم تشوفوا شحال دات لي ما. هنا سرحت لكم غير الفيديو، ما قطعت لكم حتى مقطع، parce que على بالي راه جاي رمضان وكل شيء، تستحقوا هاد الوصفات كاع. نبغوا الخبز الدار تاع في رمضان، كاع نبغوه. وانا دائما نعجنه des fois هكا كي نكون دايرة شريبه هكا ولا فلفله. نموت على الفلفله بالخبز تاع الدار، وتكون يجي بزاف شباب. تبغوا ديروا فيه السانوج وحبة حلاوه، تبغوا ديروا هكا. انا بنتي صغيرة ما تبغيش السانوج والحبة حلاوه. راكم تشوفوا غير هكا راني نخبط فيه، ما دلكته ما والو، وخليته يخمر le temps اللي حليت شوية ال chambre، كيما قال لك شوية درت منه منه من نقيت لافابو وكل شيء وعاودت وليت ليه. شوفوا غير بالمغرف ودرت له هكا، راكم تشوفوا. شوفوا درت له غير هكا، ما تستحقي لا pétrin لا والو، وما ديريش فيه السميد لداخل، غير الفارينه. شوفوا راكم تشوفوا كي يجي، parce que علاه جريت العجين وخليته يريح، خليته يريح واحد ربع ساعة، le temps اللي قلت لكم ندور وعاودت وليت ليه. ما تدلكوه ما ولا تقعدي تدلكي تدلكي حتى تحسي كتفك غادي يطيح. و déjà حنا صحتنا راهي على قدنا بلاشي. déjà شتوني راني نشرب واحد المكملات غذائيه، قولوا لي لا اللي شربتهم تفيد، تقول لي لا ملح ولا لا. راكم تشوفوا عاد راني في الحبة الزوجة ولا الثالثة اللي بديته، parce que كيما قال لك صاير كبيه بداو يضروا فيا درعينا، بعيد شر عليكم ما نزيدش، كيما قال لك واحد ما يشتكيش شكوى لله. وهنايا شوفوا درت له غير هكا خبطته، voilà. قلت لكم ما يعييكم، ما تدلكي ما والو. راكم تشوفوا هذوك voilà يجي بزاف شباب. ولا درتوه ما تنسوش التطبيقات تاعكم على الانستغرام. وهنا خبطته غير كيما هكا خبطته، وراني نطلع في دوك الخبيزات في السميد رطب، ماشي سميد moyen وماشي سميد غليظ، سميد رطب بهذه الطريقة. اللي ما تعرفش تكون ما تعرفش تحطها وتزيد تطلعها، دير فوقها هكا السميد و ça y est، voilà تجي بزاف شابه. واللي ما تعرفش كاين اللي تحطهم يخمروا ومن بعد ترفدهم، كاين اللي كي تجي ترفدها طيح لها الخبيزات تاعها، ديريها direct في الطاجين كيما انا درتها direct في الطاجين. Le temps اللي حطيت كاع هادوك فوتهم في السميد وقرصتهم، voilà جاتني ربعه تاع الخبيزات moyens ماشي جايين كبار. والطياب تاعها حبيباتي شعلت له الفوق، هنا شعلت الفوق حتى طلعت هذاك الخبز طلع لي مليح، رحت شعلت لها من تحت حمرتها، لاخاطش يليق لك تشعلي له من الفوق. Voilà شوفوا كي جاو، شهيتكم في الجنة. انا الخبز تاع الدار تاني يعجبني الصباح كي نتقهوى به بالدهان وال confiture، تاني يجي شباب للقهوة. وشوفوا كي جا، هنا بغيت نقسم لكم، راه déjà برد ça y est، قلت نقسم لكم هكا باش تشوفوا باش تكون مصداقية. ما يجيكم لا معجن لا والو، ما تضلي تدلكي كيما قلت لكم. مهم انتيا جري العجين تاعك وصاي. هذاك كيما نقولوا حنا الباب ولا القلب هذاك تاعه كاع ما ينقاش، كلشي ينتكل، يجي طري يجي شباب. وهنا زدت درت معاه هذا الكامونبير، درته في ال four. شوفوا انا من نوع من اللي ما ياكلش الكامونبير، مانيش عارف جايني نعيفه ولا مانيش عارف، mais ال camembert ما ناكلهش. كي كنت صغيرة خويا كان يخليه حتى يخنز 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 حاشاكم باش ياكله. شوفوا من عام كليته الكامونبير ما ندورش به، بصح هذا تاع ال four اللي نديره في ال four ناكله. هنايا حبه تاع الكامونبير، هنا شوفوا ماشي زوج حبات كامونبير، حبه تاع كامونبير راني قسمتها على زوج. وديروا ال papier تاعكم، الا ما عندكش papier ديري غير في ديك القابسه تاعه لوي عليها ال papier aluminium وزيدي لها هذا الورق الطهي وديريها. قلت لكم وشقيته هكا ودرت له الاعشاب العطريه وزيت الزيتون والثوم وتدخليه في ال four. هنا déjà راه برد لي le temps اللي نجي نصور لكم، لقيته برد لي ودرت معاه هذيك البطاطا، جا علامة بالخبز تاع الدار. وانا حبيباتي بغيت نوري لكم شريت لدينا. شوفوا هنايا هاد les grenouillères شريتهم 50 mille الوحدة، بزاف شابين. وهنايا les bodys 3 ب70,000. وين شريتهم؟ شوفوا صدقوني لا اشهار لا والو، ما يعرفوني ما والو، بصح puisque عجبوني و qualité شابه قلت نقول لكم. شوفوا جاي هذا الحانوت سموه بريميني شوب، جاي شوفوا تروحوا troisième périph تكملوا ال rond-point تاع العين البيضاء وتروحوا كي شغل راكم رايحين ليغموراسن، غادي تلقوا الجدارميه، تلقوا قهوة، تزيدوا تمشوا غير زوج خطوات غادي تلقوها. قلت لكم بريميني شوب راهي دايرة localisation في la page، 50 mille الوحدة و qualité بزاف شابين. Surtout هادي تاع ميكي ماوس لبستها لها. لو كان تروحوا عند كاش حانوت ولا هو داير سلل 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 هكا معمرهم السلل، تعرفوا كنت تصيبي ما تخرجيش من تم. Les ensembles، les pyjamas تاع الصغار 70. شوفوا كيما par exemple تشري لولدك ولا لبنتك بيجاما نهار العيد كي تقلعي له قشه تلبسيها له 70,000. كاين وقيله حتى تاع saison 100% coton. مش عارف شو كنت نهضر ونسيت. قلت لكم كنت تروحي عند كاش حانوت ولا تلقيها معلقه في ال centre، تسقسيه شحال يقول لك 1800 مدام، يقول له نناك 1800، ارواحي شري غير تاع 50 mille. والقطيفه بزاف شابه، هذيك الموف جاتها تهبل، هذه تاع سيمبا تاع garçon كاين من 0 3 mois، كاين كيما انا جبت لها كبرت لها درك دينا عندها 5 mois، كبرت لها جبت لها تاع 6 à 9، جاوها شوية كبار parce que هي جاية شوية قليله بصح يقعدوا لها. وشوفوا les bodys 3 ب70,000، وكاين تاع les bodys تاع 25 mille. شوفوا كي شابين، و la marque ديزني ماشي تقولوا local ولا. شوفوا كي شابين، قلت لكم سلل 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 وروحي على روحك الحانوت كبير وعومي على روحك في دوك السلل، خيري على روحك. قلت لكم السلعة بزاف شابه. انا دائما ن partager معكم bons plans. كاين اللي تقول لي صاير ام البنات غادي يكتلوك بالعين، راكي حاجة اللي تشريها توريها، نقولها خليها على ربي ستار الله، كيما قال لك يقتلونا بالعين وما يحقروناش بالعين، هذه هي وصاي. المهم حاجة شابه، وانا دائما نبغي ن partager معكم. قولوا لي نتوما كي دايرة اللي عجبتكم في les grenouillères، ما تنسوش تقولوا لي في ال commentaire. انا كاع عجبوني. شوفوا نموت على صوالح تاع les bébés. شوفوا كي انا كي ال monsieur، ال monsieur déjà دخل تما ما بغاش يخرج، تنقول له ارواح صاي، يقول لي لا هادي شابه هادي شابه هادي شابه. قلت له باين نجيب لها 10 تاع les grenouillères، دراري يكبروا بالخف. Déjà قلت لها راهم عندها، غير انا نبغي نبدل لها. شوفوا كي جايين شابين، ويعطيك ال ticket يعطيك ال bon كل شيء. شوفوا هذه تاني شابه تهبل، حاجة شابه. تبغوا تاني تخبوا لولادكم للعيد ولا par exemple يكون bébé ولا شا غادي تلبسي لها ensemble، ولا يكون عنده 3 mois ولا ديري له grenouillère وصاي. هنا قولوا لي الا بديتو التحضيرات تاع رمضان ولا ما بديتوش. انا بسم الله بديت بالليم parce que نموتو حنايا في الدار على الحريره بالليم، وراه رخيص راه 15 mille الكيلو، profitو فيه. هذا شريته من الحمري. وهاد الشكاره كاع شريتها، ماشي انا شريتها، المسيو جابها لي ب 45 mille. بزاف شاب، بزاف شباب. وتشوفوا هكا صغير تقولوا ما فيه لا الماء لا والو. بغيت كاع نسكت، ملي بدا الفيديو راني نهضر. بلا والله استحملوني بصاي. شباي نقول لكم، ويلا هبلتكم فوتوا الفيديو. مزيا جا الفيديو نقدروا نفوتوا، ما كون راني طرشت لكم ودنيكم. والله قال لك انا متونسه معكم، نتوما تاني راكم متونسين. قلت لكم 45 mille هادي كاع، profitez، روحوا شرو وخرو كيما في رمضان، تروحوا تشروه ب 45 mille كيلو، راه 15 mille كيلو. Bon، هنايا غسلته بال lavette مليحة مليحه، غسلتها مليح، طلقت عليها الماء ورابيته هكا، قلعت له كاع هذاك الزيت parce que نستحقه للموسكوتشو، نستحقه للطورنو، نستحق انا zeste de citron، ما تحسيش كاع شديري بيه. المهم حكيته كاع هكا ومن بعد طلقته على بنتي، قلت لها هاكي خدمي شويه. ماما قالت لي خليني ني عيانه ني منا. قلت لها رواحي رواحي. حنا بكري كنا صغار، لو كان كن نقولوا لهم رانا عيانين نتصوتوا بالتشنكله. قلت لها ما نقولوش راني عيانه، بصح والله لا ما الله يرحمها وبا الله يرحمه، خصك تقولي قدامهم راني عيانه، تجيهم تقول عيب ولا تقولي راني عيانه. درك حنا بناتنا يتمشوا راني عيانه، هاني كارهه، هاني منا، هاني منا، ملي نوضوا وهما يشتكوا. حنا والله بكري ما كنا هكا. قلعت له كاع هذاك ال zeste ودرته في ال sac congélation، بلاطيته هكا، طبسته هكا باش كي نجي نجبد يجيني ساهل، وكونجليته. ورحت لهذاك اللي معصرته كاع وصفيته ودرته في هادو تاع ال glaçons باش هكا نقلع غير وحده ونتقاسموها هكا تاع la glace. هنا خليته حتى يتكونجلا لي يولي لي حجره ونقلعه نديره في sac congélation هكا باش كي ندير صوالح في congélateur ما يقعدش يجبد لي في ريحه الليم. Par exemple ديري حاجة ولا ديري خبز ولا ديري كاطو ولا ما تلقيش حامض بريحه الليم. قلت لكم غير profitez فيه في الليم و profitez في التمر. التمر تاني شريت ودرت في ال congélateur parce que التمر تاني في رمضان غادي يولي لكم ب90,000، 85,000 الكيلو. Au lieu اللي تروحي تشريه viande hachée ديري به بوراك ولا حاجة ولا دجاج، تقعدي تشري في التمر وتقعدي تشري في الليم، تقعدي. المهم وحده توخر صويلحاتها. واللي يقول لك راكم مقلقين وحسيتو، parce que des fois كي ندير معاكم هكا تحضيرات يقول لك بلي حسيتي روحك لا تعيشي، نقولوا الله يحيينا وصاي، وإلا مت انا ياكلوه بنياتي ومن بعد وراه ال problème. الواحد يزين نيته وصاي ونديروا اللي علينا. هذه هي. هنا هادوك تاع la glace هذا ما عندي، وزدت درت فيه هادو تاع البيض. ما تضحكوش عليا parce que لا غالب، الخطرة الجاية على جال الليم نزيد نشري هادو تاع ال glaçons. مش عارف لا يبيعوهم وحدهم ولا لا، والله ما راني عارفه، اللي تعرف تفيدني. ينقص التعب. شوفوا هاد التحضيرات والله لا ينقصوا التعب. انا العام اللي فات وجدت كل شيء حتى القصبر ودرته حزمات حزمات ودرته في ال congélateur، والله لا ريحت. Voilà، درته هكا. وهذوك القشور تاني ما قصتهمش، درتهم في البورصة وقلت من بعد ونرفدهم هكا. تستحقي ديريهم في الشاربات ولا تستحقي تنقي بيه ولا ما تحصيش ديري بيه. وهنا العشاء حبيباتي درت لهم la purée. الاخت اللي قالت لي الطريقة تاعك تاع la purée، انا نقولها ما نطحنهاش بالبرا. هنا طحنتها بالرحى اليدوية، راكم تشوفوا الرحى تاع بكري هذيك. ومن بعد درت لها شوية تاع الدهن وقعدت ندير الحليب غير بشوية، ما نجريهاش بالحليب، ونخدمها بال batteur. شوفوا صدقوني بصح لو كان تسيو تخدموها ديروها بهذه الطريقة، تخدموا la purée تاعكم بال batteur تجيكم بزاف شابه. شوفوا تجي هكا تقول راكي تاكلي في une crème، ولا ما تجيكش هكا كي تطحنوها بهذاك ال bras هكا تجيكم تتعسل ولا تجيكم هكا مريقه ولا مانيش عارف كي تجي. هنا جاب لي غير شوية تاع les escalopes parce que كنت عيانه. قلت له العشاء، قال لي صح نجيب لكم اسكالوب وقلي لنا فريت. قلت والله ما ندير les frites، ندير la purée خير للعشاء. هنا les escalopes تاع الاخر ما درت لهم والو، درت لهم غير الكيري تاع الدجاج وشوية تاع الملح. راكم شفتوا déjà كانوا roses parce que الكيري تاع الدجاج هذاك فيه les épices، فيه الفلفل الاحمر، فيه les épices، هو جاي mélange. تاع les épices، وشويتهم كيما هكا بهذه الطريقة. هنا شوفوا la purée كي طحنتها، بالك مقطع راح لي ولا مانيش عارف، ودرت لها الحليب، خليتها زادت طبخت غير واحد 2 دقائق وطفيت عليها الغاز باش هذاك الحليب يزيد يغلي في البطاطا. وهنا الحليب تاعي déjà كنت مفيضاته، كان حامي، ما ديروش الحليب وهو خضر. ايا وحطيتها، سقمتها وحطيتها، جيت زعما نديكوريها لكم كيما تاع les restaurants، الساعة ما صدقتليش. ايا معليش، المهم واحد النية وصاي، مهم نويت والمهم البنه، هذاك هو الصح. وبعد هذا التعب حبيباتي قلت والله ما نضرب فيها غير تدويشه اللي تقلع لي هذاك العيا. مليح الوحدة المراة كيما قالك تتهلا في روحها خطره على خطره، كيما قالك تشوف روحها، تروحي ديري ديك الصباغه، روحي كيما قالك تهلي في عمرك، الدنيا ما كان والو. وهنا حبيباتي بغيت نوري لكم هاد البويم تاع ايفوريا، بزاف شابين وتشد لكم، والسعر تاعهم رخيص، كيما قالك راه في متناول الجميع، من 75 حتى ل80 الف، بزاف شابين. وهذا البارفان تاع يارا ريحته تهبل. Bon حبيباتي، الفيديو تاع اليوم راه في النهاية، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا ب j'aime، ونخليكم في فيديو واحد اخر. بسلامه.